انهض يا خويا يا حسين هذه العدة سلبونا، خويا يا حسين هذه العدة انهض يا خويا يا حسين هذه العدة سلبونا. الله يعودكم. انهض يا خويا يا حسين هذه العدة سلبونا، انهض يا خويا يا حسين هذه العدة سلبونا، حرقوا جميع خيامي والبلا حل علينا، حرقوا جميع خيامي والبلا حل علينا. الله يعودكم. انهض يا خويا يا حسين هذه العدة سلبونا، حيدر حيدر حرقوا جميع خيامي والبلا حل علينا. الله يعودكم. انهض يا خويا يا حسين هذه العدة سلبونا، حسين وحسين وحسينا، حسين وحسين وحسينا، حسين وغريب وحسينا، شحال زينب يا خلق بين العدا محتارة، ايش حال زينب يا خلق بين العدا محتارة. الله يعودكم. اطفال عدها بكربلة وتدري العدا غدارة، اطفال عدها بكربلة وتدري العدا غدارة، اللي كون أظلم والعذا ظلت تجي جرارة. حيدر. اللي كون أظلم والعذا ظلت تجي جرارة، أطفال عدها بكربة لو تدري العدا غدارة، هذا الوداع يا حسين وداعة الله يا حسين، عنك مشينا يا حسين، هذا الوداع يا حسين، محتارة يا حسين بأطفال وحرام، محتارة يا حسين بأطفال وحرام، هو القوم ظلام وما عندهم رحم، هو القوم ظلام وما عندهم رحم، محتارة يا حسين بأطفال وحرام. قول حيدر قول حيدر. محتارة يا حسين بأطفال وحرام، والقوم ظلام وما عندهم رحم، والقوم ظلام وما عندهم رحم، هذا الوداع يا حسين، وداعة الله يا حسين، عنك مشينا يا حسين، وداعة الله يا عزيز الزهراء، عنك مشينا وانت فوق الغبرة، عنك مشينا وانت فوق الغبرة. الله يعودكم. وداعة الله يا عزيز الزهراء، عنك مشينا وانت فوق الغبرة،
عنك مشينا وانت فوق الغبر. حيدر وداعة الله يا عزيز الزهرة، عنك مشينا وانت فوق الغبرة. هذا الوداع يا حسين، وداعة الله يا حسين، عنك مشينا يا حسين، وداعة الله يا حسين. حسين وحسين وحسينا، حسين وحسين وحسينا، حسين وحسين وحسينا، حسين وحسين وحسينا. آخر مرة، حسين وحسين وحسينا. تحرك شوي. حسين وغريب وعطشانا. حيدر حيدر حيدر. حسين وحسين وحسينا، حسين وغريب وعطشانا. هذا الوداع يا حسين، حسين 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 حسين. نزور كربلاء، نزور الإمام الحسين، نتجه إلى كربلاء. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين، السلام عليك وعلى حامل لوائك أبو الفضل العباس، السلام عليك وعلى من هذه الليلة تتحمل أعباء العائلة، تتحمل أعباء الأطفال، تدور من مكان إلى مكان تدور الأطفال، وإذا بالأطفال قد فررنا في البر، هذا داسته الخيل وهذا مات عطشا. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة، اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لنا قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين وأولاد الحسين جميعا، ورحمة الله وبركاته. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وقائدا وناصرا وذليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا